بداية علاقتي بالنشاط الطلابي تقريبا قبل 4 سنوات. ورد لي اتصال من أحد الأخوان في الكلية، يقول إن فيه بعض طلاب الكلية بينظمون يوم المهنة الطبي الثالث، وطلبوا أن يكون مشرف على الطلاب المنظمين. الحقيقة أنا خفت من الشيء هذا لسببين: الأول بحكم عملي في قسم الجراحة، الشيء الثاني كون الطلاب هم منظمين، هذا شيء الصراحة خوفني، وكنت خايف من فشل هالمشروع بحكم أن الطلاب هم المنظمين. ولكن الأخ طمني وقال إن شاء الله الأمور بتكون طيبة، فهذا اللي خلاني أمشي في المجال هذا. التجربة كانت أول شيء ناجحة بكل المقاييس. الشيء الثاني أنها كانت ممتعة جدا، يعني ما توقعت أبدا عمل مع الطلاب بيكون بهذا الإمتاع وبهذا النجاح. وفي حفل الافتتاح اللي افتتح معالي الدكتور عبد الله العثمان، أتوقع أنه أيضا أعجب بالتنظيم وبالحفل، فطرح فكرة المؤتمر العلمي لطلاب وطالبات جامعة الملك سعود. وأيضا كان من ضمن الفكرة أن الطلاب والطالبات هم اللي يكونوا منظمين للمؤتمر العلمي، ومن هنا بدأت فكرة المؤتمر العلمي لطلاب وطالبات جامعة الملك سعود. نحن الآن في السنة الثالثة، وفي السنوات الثلاث الماضية حدثت كثير من التغيرات. لا زال الطلاب والطالبات هم منظمين لجميع فعاليات المؤتمر، ولكن التنظيم سنة عن سنة يكون أكثر تنظيما وأكثر نجاحا وأكثر إبهارا وبتكلفة أقل. هذا من ناحية التنظيم. أما من ناحية الأبحاث، فكمية الأبحاث المرسلة للمؤتمر من طلاب وطالبات الجامعة تزيد سنة عن أخرى، ولكن ربما هذه هي ليست النقطة المهمة. النقطة المهمة والأساسية والتي اطلعت عليها في هذه السنة أن نوعية الأبحاث تطورت تطور كبير، واطلعت على عدد من الأبحاث وأقولها بكل ثقة أن مستواها ليس محلي أو إقليمي بل مستواها عالمي. وأعتقد أن هذه من أكبر ثمرات المؤتمر. أكبر ثمرة لهذا المؤتمر هو نشر ثقافة البحث العلمي بين طلاب وطالبات جامعة الملك سعود، حتى يبتدئوا بالبحث من مرحلة متقدمة جدا في حياتهم. وعندما يكون إنسان يبتدئ بالبحث العلمي في مرحلة متقدمة من الدراسة، فهذا أدعى بإذن الله أن يستمر في البحث العلمي بعد التخرج، وأن يشتغل بجزء كبير من حياته في البحث العلمي، وأن يساهم بإذن الله في إنشاء مجتمع المعرفة. من أهم نجاح أي نشاط، وخصوصا مؤتمر بمثل هذا الحجم، هو حماس وإخلاص العاملين فيه. وهذا كان واضح في أكثر من جهة. الجهة الأولى كانت طبعا إدارة الجامعة ووكالة الجامعة للبحث العلمي، التي كانت محتضنة لبرنامج الشراكة الطلابية في السابق. وبرنامج الشراكة الطلابية هو الذي كان متبني لتنظيم اللقاء العلمي. طبعا الآن برنامج الشراكة الطلابية انتقل إلى عمادة شؤون الطلاب، ونأمل بإذن الله أن يكون انتقال برنامج الشراكة الطلابية لعمادة شؤون الطلاب يساهم في إثراء المشروع، هو مشروع الشراكة الطلابية، وإن شاء الله أن نرى نتائج أفضل من السنوات السابقة، والتي كانت ناجحة حقيقة على الرغم من الصعوبات والتحديات، لكنها كانت ناجحة وكانت مشجعة. ولهذا البرنامج الآن هو في سنته الثالثة. يعني أضرب بعض الأمثلة على حماس الطلاب والزملاء لإنجاح اللقاء العلمي. مثلا عندما اتصلت بالدكتور خالد الوزان من كلية طب الأسنان، يعني أنا استغربت حقيقة من حماس الدكتور خالد ورغبته في المشاركة وسرعة التجاوب، وحتى أعطاني أسماء بعض الأخوان في كلية طب الأسنان، وكانوا حقيقة من أسرع الناس تجاوبا لترتيب وإعطاء المؤتمر أو اللقاء العلمي كل ما يحتاجه من دعم، سواء بالأبحاث أو بأعضاء هيئة تدريس المحكمين أو تنبيه الطلاب وحثهم على المشاركة. حقيقة يضرب بهم المثل في التعاون
والحماس. أما بالنسبة للطلاب، يعني كان المشرف على اللقاء الأول من الطلاب كان عبد السلام مدخلي، وفي السنة الثانية كان الأخ خالد السلطان، وفي هذه السنة الأخ فواز القرني. واعذروني إذا أغفلت بعض الأسماء، لكن كلهم في منزلة واحدة عندي، ولكن يجب أن تذكر بعض الأسماء. أذكر في حفل افتتاح أحد من اللقاءات العلمية كنا يعني ساهرين في القاعة الرئيسية في الجامعة إلى بعد منتصف الليل، وأنا ذهبت للبيت بعد منتصف الليل، وأنا في ذهني أني بذلت جهد جبار وأنا سهران وما نمت إلا 3 أو 4 ساعات. فجيت الصباح على أساس أني أكثر واحد أشتغل في المؤتمر، لكن لما جيت الصباح تفاجأت أن كثير من الطلاب كانوا مواصلين ما ناموا أبدا، وبعضهم نام نص ساعة أو ساعة وناموا في المسرح. يعني قاعة حمد الجاسر كان فيها بعض الطلاب نايمين ليلة افتتاح المؤتمر. حماس كان مستغرب، أنا كنت مستغرب جدا، لكن استغرابي لجهلي بحماس الطلاب ونوعية الطلاب وقدرات الطلاب، وهذا كان مسار الحماس. ولكن فيما بعد عرفت أن هذا الشيء ليس بغريب على طلاب جامعة الملك سعود، وخصوصا طلاب الشراكة الطلابية.